طب والسوري؟ لا مو انا معي فلسطيني، خذ هذا انا شو معي؟ انا معيش سوري. معلش بس احكي السوري معهم لانه اخف منهم، عرفت؟ والسوري يا شباب. والسوري يا جماعة بالله عليكم. لا كلهم بيقولوا لي لا. لا شوف، ايام الثورة السوري كان يدخلنا على 3 بلدان بدون فيزا، وشغله تقريبا 50 مع فيزا وصعب تطلع لك. حاليا بدخلنا يمكن على 3 بلدان بدون فيزا، لسه نفس الشيء بس عم بتطور. طب ليش بدك تنزل على تونس انت؟ وقتيش نازل على تونس؟ بدي اسافر، بدي اسافر. طب انزل لبنان انزل لك. شو هو؟ روح لبنان اجيك. تنزل على لبنان؟ اي مكان انا مسافر معك، ما عندي مشكلة. وقتيش؟ اسبوع. الاسبوع؟ لا مو الاسبوع يا زلمة، انا عندنا event ب4/8، في event في الاردن، في هذه مسابقة تاعت ال social media ومش ال social media، انا داخل فيها، في event ب4/8، حتى انا مش راح اطلع يعني، عرفت؟ لانه عندنا نتائج توجيهي ب4/8 ويوم ال event، وعندنا نتائج توجيهي، وانا يعني عندي بالدور توجيهي. طيب طب تعال ندق، تعال نروح طالع وين بدك بطلع. تعال نروح نعمل عمره وبعدين ترجع انت على الاردن وانا برجع الامارات، بس نلتقى بالسعودية. والله بدها عمره قسما بالله. شغلتنا يومين، بنروح راحة رجع. عمره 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 معك والله، معك والله. بتعرف اذا تحمست وهنيك هيك بنزل معك الاردن، ما عندي مشكلة. يا اخي صلي على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. يعني انت هلا بدك تسافر، يعني ايه تروح هون وهون وهون. هالاسبوع اذا ما سافرت دمتي برابطك وربي دمي ورابك. لا يا زلمة، انا قلت لك من هون لاسبوع لا، لانه الاسبوع هذا نتائج توجيهي عندنا. طيب بعد نتائج التوجيهي وانا معك. بعد النتائج التوجيهي وين ما بدك بروح، وين ما بدك معك. بعد نتائج التوجيهي. طيب تم. عندك حدا من العيلة توجيهي؟ عشان هيك لو ما فيش عندي حدا من العيلة خلاص بضل طالع، بس عشان عندي من العيلة يعني. حلو. ابو الوفا 50 push up بدي ارجع لك اياهم. شو هو؟ 50 push up بدي ارجع لك اياهم. بدك تفوز علي يعني؟ وبركي اتحرك انا شوي لانه انا ما تحركت ابدا مرضان، ف push up رح يساعدني. اصلا راح تخسر يعني، هيك هيك راح تخسر يعني، بس يلا قولوا عمر شباب. ما في شيء، صار لي 3 ايام غايب بس رجعان بسبب حرايق، ما عليك. طب يلا يعني يلا. جولة واحدة ولا جولتين قبل ما نبلش؟ جولة واحدة ولا جولتين؟ فيها كل شيء. جولة واحدة فيها حكاية، فيها جحفلة. يا جماعة 5 كبسات على وجهي ما يجيب لنا لو كل شيء. شباب تكبيس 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 شباب. شباب كل واحد على ال live سريع سريع.